يلا تعي. يلا. ليكي بدي صينية. كان في وحدة هون مو وينها؟ لقيتها؟ اطلعوا ناموا. محضرينكم surprise. صباح الخير. جا اطلعوا ناموا please. عندي مشكلة اليوم. يلا شو سائلين؟ نزعتوها نزعتوها نزعتوها. ايه اطلعوا ناموا تاني. شوي كان المفروض من بدري. طب شو؟ طب اقعدوا هون طلع تطلعوا معنا. عملنا فطار ولا عملنا ايه؟ عم نعملكم فطار. بس كفي حتى كترة. برافو شباب، برافو، بهنيكم. احنا ننتظر المفاجأة. طب يلا تعالوا اطلعوا معنا بس. تنتظروا المفاجأة؟ اطلعوا معنا. علي فيك تحمل. انتبه انتبه، القطع من تحت لأنه هيدي بلاستيك بينكسر. وجيب ال jus. وجيب ال jus. ال jus؟ أنا بجيب ال jus، أنت جبت ال jus معك؟ جبت ال jus. Bonjour bonjour شباب. Bonjour يا شباب. Good morning. يلا يلا صح اصحوا. يلا مين بده ياكل؟ خد خد وحده حتى حدا. نسيم. شو اسمها surprise محضرين. ما بدك تاكل؟ نسيم شو بك؟ أنيسة. Okay عن جد سائلين. طب حدا منكم بده؟ أكثر واحد ما بدك؟ ما نكون طيبين. يلا من ايدي اهو. جينا معاكم برضه. ايه بدكم jus؟ خليني مع الصحن وشوكة. حدا بده jus؟ شو بيقولوا لطنط مابيل وطنط شانتال؟ Thank you.